السلام عليكم. اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد المعلومة مهمة وغتفيدك بزاف ان شاء الله. راك تمشي الطريق وغادي مسافر وكاينه الحرارة وحنا عارفين فصل الصيف، وهاد المعلومة كاينه في طوموبيلتك. داكشي علاش خصك تصنت لهاد الفيديو وتبع معايا حتى الاخر باش تفهم اليوم علاش كنهضروا. المهم، اغلبية ديال الطوموبيلات، حنا كنهضروا على اغلبية ديال الطوموبيلات، في هاد les boîtes à gants هادو، وحل ال boîte à gants ديال اي طوموبيله عندك وقلب و vérifie وشوف واش كاينه، واش عندك ثلاجه. هذه راه على شكل ثلاجه عندك في الطوموبيله ديالك. وراه المسالة بسيطه، كاين واحد الحاجة بسيطه، ملي كتخدم la clim ديالك ديال الطوموبيله ديالك، ملي كدير لها en marche la clim، كاينه هاد الثلاجة هذه. قرب لما خويا سي محمد، وكتدورها واحد ال clapet اللي هو هذا، ها هو كيف ما كتشوفوا، ها هو ال clapet. الا بغيتي تحلو ولا تسدو، المهم كنتي مسافر فراه كتحلو باش كتولي هاد ال boîte à gants على شكل ثلاجه، وكدير فيها الماء ديالك ولا شي مشروب غازي ولا كنعرفوا حنا الوليدات دابا، حنا راه كنعرفوا دابا حاليا.